cas particulier de l'amortissement dérogatoire. Alors, on a des حالة خاصة في l'amortissement. Définition et caractéristiques. L'amortissement dérogatoire correspond à la part excédant l'amortissement pour dépréciation. Alors, on a, comme l'amortissement pour dépréciation, et l'amortissement normal. بالنسبة لنا l'amortissement dérogatoire هي ديك la partie اللي تكون زايدة par rapport à l'amortissement normal. C'est clair. Alors هذيك هي la partie اللي تنسميوها حنا l'amortissement dérogatoire. Alors انا تنانسيستي على الديفينيسيون لان هي اللي تتوضح لنا شنو تنقصدوا بالامورتيسمون ديروغاتوار. alors l'amortissement dérogatoire c'est la part هو داك الجزء excédent اللي هو زايد par rapport à l'amortissement pour dépréciation et par rapport à l'amortissement normal. c'est clair. اذا الا كان هذا l'amortissement زايد بواحد لا بارتي بارابور لامورتيسمون نورمال، ديك لا بارتي اللي هي زايده فوق l'amortissement العادي هي اللي تنسميوها حنا l'amortissement dérogatoire. Alors, l'amortissement dérogatoire ne correspond pas à l'objet normal d'un amortissement. Il n'est pas un amortissement عادي, mais repose sur des dispositions réglementaires d'incitation à l'investissement. Alors, هذا un amortissement اللي تعطيه الدولة تعطي الحق فيه الدولة للشركات باش تتانسيتيهم، يعني باش تشجعهم على الاستثمار. Alors, لأن هضرنا على الدور ديال l'amortissement في l'investissement. Alors, en autorisant كيفاش الدولة غتشجع الشركات على الاستثمار en autorisant des dotations plus importantes que celles du système linéaire ou bien dégressif. يعني تنعطيو الحق الشركات على اساس انهم يسجلوا des dotations d'amortissement يعني des annuités، c'est-à-dire des annuités كبر من اللي تيكونوا عندنا في اللينيير وكبر من اللي تيكونوا عندنا في الديغريسيف. c'est clair. Alors, l'objectif de ces amortissements est de donner à l'entreprise des avantages fiscaux. Alors, الهدف من هذا النوع ديال l'amortissement ان الدوله تعطي واحد لافونتاج فيسكال ساكلار للشركات انهم يستافدوا من واحد لافونتاج. علاش؟ لان بالنسبه للامورتيسمون تنسجلوا اون شارج، ولكن ريالمون راه ماشي شارج، لان ماشي ريالمون لونتربريز ما تتخلصهاش ريالمون ساكلار، ولكن تنقولوا بحال تتخبعها وتتبقى تجمعها باش تجمع واحد المونطون وتقدر دير به واحد لانفستيسمون ساكلار. غير هنا بالنسبه لنا الدوله تعطينا الحق اننا نسجلوا دي زانويتي كبر، يعني من هذوك اللي هما عندنا في اللينيير اللي تنكالكولهم باللينيير ولا اللي تنكالكولهم بالديغريسيف ساكلار، وهكذا تيخلينا على اساس اننا تنحطوا دي مونطون كبر ساكلار وتنجمعوا يعني تنوفروا فلوس اكثر. بيان. الوغ هذا هو الغرض. الوغ كما قلنا ديفينيسيون قلنا l'amortissement dérogatoire c'est la part excédant l'amortissement pour dépréciation، هو ديك لا بارتي اللي زايده بارابور l'amortissement العادي c'est clair. والobjectif من هذا l'amortissement اننا نعطيو واحد لافونتاج فيسكال بالنسبه للشركات. علاش؟ باش نشجعوهم على الاستثمار. بيان. الوغ هذه هي الاهداف من l'amortissement dérogatoire. Alors, calcul et comptabilisation des amortissements dérogatoires. Lorsque l'amortissement fiscal est supérieur à l'amortissement comptable, alors هنا l'amortissement fiscal هو هذا l'amortissement اللي غتعطي فيه الدولة الحق للشركات انهم يابليكيو ساكلار واحد لو طو اللي تنحسبوا به واحد لو طو كبر من لو طو العادي. ملي تنقول لو طو العادي غني يكون كبر من لو طو لينيير وكبر من لو طو ديغريسيف ساكلار. بيان. alors هذا هو اللي تنسميوه حنا l'amortissement fiscal. Alors, lorsque l'amortissement fiscal est supérieur à l'amortissement comptable, اللي تقصدوا هنا بالامortissement comptable ولا l'amortissement العادي، والامortissement العادي في لا كونطابيلتي هي اللينيير هي الديغريسيف. Alors, la différence يعني الفرق اللي غيكون ما بيناتهم، يعني الفرق ما بين l'amortissement fiscal والamortissement comptable، la différence est portée au crédit تنسجلوها في الكريدي في لو كونت اللي هو 1351 provision pour amortissement dérogatoire par le débit وتنديبيتيو لو كونت اللي هو 65941 dotation non courante. تنهضروا على دوطاسيون بالنسبه لنا شارج ها هي كلاس 6، غير هنا الروبريك 6.5 يعني تنهضروا على اون شارج نون كورونت، لان بالنسبه لنا هذا الامورتيسمون هذا ماشي امورتيسمون عادي، هذا امورتيسمون اكسبسيونيل ساكلار. وحنا تنعرفوا لي شوز اكسبسيونيل ساكلار هما اللي تيكونوا عندنا في لي نو سكون ابل حنا لي نون كورون هما الاكسبسيونيل. بيان. Alors, bien sûr, تنسجلوا في الديبي في لو كونت اللي هو dotation non courante pour amortissement dérogatoire. Alors, إلا حسبتي l'amortissement fiscal وحسبتي l'amortissement comptable ولقيتي بان l'amortissement fiscal ديالك كبر من l'amortissement comptable، تدير هاد لي كريتور هادي،
يعني تديبيتي لو كونت 65941 dotation non courante pour amortissement dérogatoire ou تتكريديتي لو كونت A351 provision pour amortissement dérogatoire. والمونطون اللي تتحط هنا هو لا ديفيرونس ما بين هاد الجوج هادو. سكلار يعني تدير لامورتيسمون فيسكال لانه هو اللي تيكون نورمالمون كبر، تدير لامورتيسمون فيسكال موا لامورتيسمون كونطابل. يعني انت ما تيهمنيش انا شكون اللي كبر، المهم لا ديفيرونس بيناتهم. سكلار لا ديفيرونس بيناتهم اللي غتخرج لك هي اللي غتحطها هنا. ولكن في هذه الحاله الاولى على هاد ليكريتور راه تيكون لامورتيسمون فيسكال كبر من الكونطابل. سكلار اذا تدير لامورتيسمون فيسكال موا لامورتيسمون كونطابل، والمونطون اللي تيخرج لك اللي هو لا ديفيرونس بيناتهم اللي هو سميناه لامورتيسمون بيان سور ديروغاتوار. تحط المونطون هنايا هو لا ديفيرونس يعني في الديبي وفي الكريدي بيان سور. الوغ الا طحتي في العكس يعني لقيتي بان لامورتيسمون فيسكال صغر من لامورتيسمون كونطابل، الوغ في هذه الحاله خصك تسجل اون روبريز. سكلار كيفاش غتسجل اون روبريز؟ بهاد ليكريتور هادي. يعني في هذه الحاله خص يكون لامورتيسمون فيسكال صغر من لامورتيسمون كونطابل. الوغ في هذه الحاله تديبيتي لو كونت اللي هو 1351 تديبيتي provision pour amortissement dérogatoire ou تتكريديتي لو كونت اللي هو reprise sur amortissement dérogatoire. c'est clair. ou bien sûr la différence عاوتاني بيناتهم c'est clair هي اللي تتحطها هنايا. يعني تدير لامورتيسمون هنا لان الكونطابل هو اللي كبر، غدير لامورتيسمون كونطابل موا لامورتيسمون فيسكال، ديك لا ديفيرونس اللي غتخرج لك هي اللي غتحطها هنايا. c'est clair. bien لان توجور لامورتيسمون ديروغاتوار هو داك لا بار c'est clair qui excède les هو زايد par rapport l'amortissement اللي هو comptable يعني l'amortissement العادي. bien alors باش نفهموا هاد l'amortissement dérogatoire غناخدو un exemple. exemple le 1/1/2000 l'entreprise Vetsport a acquis une camionnette. خدات واحد الكاميونات pour 180 000 dirhams TTC, TVA 20%. sa durée de vie probable est de 4 ans. Toutefois, l'entreprise a la possibilité d'opérer un amortissement accéléré, يعني amortissement fiscal accéléré. c'est clair. علاش؟ لأننا غنابليكيو واحد لو طو اللي هو كبر من لو طو لينيير. en appliquant شنو هاد الامورتيسمون اكسيليري؟ en appliquant le double de taux linéaire، يعني غندوبليو لو طو لينيير. الو هنا عندنا لو طو لينيير شحال يكون؟ هو 100 على 4. اذا هنا لو طو لينيير تعرفوا لو طو لينيير كيفاش نحسبوا؟ تنديروا 100 على لا دوري دو في. اذا بالنسبه لي غندير 100 مقسومه على 4 غتعطيني 25%. اذا نورمالمون بالنسبه لهاد الكاميونات كنا غنابليكيو عليها لو طو ديال 25، ولكن قالوا لينا الدوله عطاتنا الحق باننا نابليكيو واحد لامورتيسمون اكسيليري يعني غابيد اللي هو لامورتيسمون فيسكال اللي هو لو دوبل الدوبل ديال هذا. اذا هذا غنضربوه في جوج اللي غيعطينا 50%. اذا هنا عندنا جوج ديال لي زامورتيسمون بجوج ديال لي طو. l'amortissement fiscal غيكون بلو طو ديال 50% و l'amortissement comptable غيكون بلو طو ديال 25%. alors pour ça هاد الطابلو هذا خصكم تبقاو عاقلين عليه باش هو اللي غيسهل لكم لي كالكول. alors الكولون الاول فيه لي زيكزارسيس يعني لي زيكزارسيس كونطابل لي زاني ديالنا. alors الكولون الثاني تنكالكوليو فيه لي زانويتي d'amortissement fiscal وهنا لي زانويتي d'amortissement comptable. c'est clair. وهنا l'amortissement dérogatoire اللي هو غيكون لا ديفيرونس ما بين هاد الجوج ما بين الفيسكال والكونطابل. c'est clair. alors بالنسبه لينا حنا الى ابليكينا l'amortissement اللي هو فيسكال اللي هو 50% كيفاش غنحسبوا؟ اذا غنشدوا لا فالور دوريجين اللي هي 180,000 غير 180,000 راه تي تي سي خصنا نردوها اور تاكس. اذا غنقسم على 1.2 ردها اور تاكس. اذا غنخرج ليا 150,000. اذا هذه لا فالور امورتيسابل اللي غنابليكيها على لو طو. الوغ 150,000 غنضربوها في 0.5 اللي هو لو طو ديال 50%. ساكلار اللي هو لو دوبل ديال لو طو لينيير. لاحظوا الا جمعت 75,000 الاولى زائد 75,000 الثانيه شحال هذا يعطيني؟ يعطيني 150,000. اذا غير هاد الجوج هادو صافي لي موبيليزاسيون ديالي ولا توتالمون امورتي. ساكلار لان صافي لاحظوا من جمعنا الكيمول دامورتيسمون شحال عندنا لا فالور دوريجين 150,000. ساكلار وهنا الكيمول دامورتيسمون 150,000. وحنا شنو قلنا؟ ملي تتكون الفالور دوريجين تتساوي لنا الكيمول دامورتيسمون صافي دير لي موبيليزاسيون راه ولا توتالمون امورتي وخصنا نحبسوا لامورتيسمون. ساكلار اذا هنا صافي عطانا غير جوج ديال
لي زانويتي في جوج ديال لي زيكزارسيس ولا توتالمون امورتي. الوغ بالنسبه لي زاني الاخرين اللي هما 2002 و 2003 لان حنا قلنا كونطابلومون يعني نورمالمون هي تامورتا على 4 سنين، هذا بالنورمال، ولكن بالفيسكال تامورتات على عامين. هادشي علاش كاين هاد لو موديل اكسيليري، يعني تنأكسيليري لامورتيسمون ديال ديك لي موبيليزاسيون. سا كلير؟ اذا هنا صافي ولا توتالمون امورتي في جوج ديال لي زيكزارسيس 2000 2001. الوغ 2002 2003 ما غيكونش الكالكول ديال لي زانويتي ديالها. الوغ غنجيو لامورتيسمون كونطابل. بالنسبه لينا لامورتيسمون كونطابل قلنا هو 25% اللي هو 100 على 4. سا كلير؟ اذا 150000 اللي هي لا فالور دوريجين مضروبه في 0.25 اش غتعطيني؟ غتعطيني 37500. شفتوها؟ اذا بالنسبه ليا كل اكزارسيس غنسجل واحد لانويتي، واحد دوطاسيون ديال 37500. سا كلير؟ غير هي غتخصني 4 سنين باش تولي توتالمون امورتي، 4 ديال لي زيكزارسيس. اذا 37500 37500 في 2001 2002 لا ميم شوز و 2003 لا ميم شوز لان هذا امورتيسمون كونستون. الوغ هنا لاحظوا خص 4 سنين باش كملت 150000. هنا 150000 غير في عامين يعني في جوج ديال لي زيكزارسيس، وهنا 150000 في 4 ديال لي زيكزارسيس. سا كلير؟ اذا هنا بالنسبه لينا عندنا لامورتيسمون فيسكال وعندنا لامورتيسمون كونطابل. الوغ هنا قلنا نورمالمون في لي زيكريتور كما شفنا عندنا جوج الحالات، هي غتسجل دوطاسيون هي غتسجل غوبريز. الوغ الدوطاسيون فوقاش قلنا هي لو كان الاول، يعني ملي تيكون لامورتيسمون فيسكال كبر من الكونطابل نقارنوا بيناتهم. هنا لامورتيسمون فيسكال شحال عندي؟ 75000 ولامورتيسمون كونطابل 37500. شكون اللي كبر؟ الوغ اللي كبر هو لامورتيسمون فيسكال. سا كلير؟ اذا هنا من غندير انايا 37000 باردون غندير 75000 اللي هو الفيسكال، 75000 ناقص 37500 لان ديما غنحتاج انا لا ديفيرونس بيناتهم. 37500 غيبقى ليا 37500. سا كلير؟ لان علاش؟ لان باين لان الدوبل هاد 75000 راه الدوبل ديال 37500. سا كلير؟ لان ابليكينا لو دوبل ديال لو طو. الوغ هاد 37500 اللي هي لا ديفيرونس فين غنحطها؟ واش الدوطاسيون ولا روبريز؟ غنحطها في دوطاسيون. سا كلير؟ علاش؟ لان لامورتيسمون فيسكال كبر من لينيير. ندوزو ليكزارسيس الثاني، عندنا عاوتاني 75000 و 37500. شكون اللي كبر؟ عاوتاني عندنا الفيسكال هو اللي كبر. من نحسب لها لا ديفيرونس غتخرج لنا عاوتاني 37500. فين غنحطها؟ واش في دوطاسيون ولا روبريز؟ في دوطاسيون، لان الا كان الفيسكال كبر من الكونطابل راه دوطاسيون، الا كان العكس سافو دير بان الكونطابل هو اللي كبر من الفيسكال تنحطها هنايا في الروبريز. سي بيان. الوغ ندوز دابا ليكزارسيس 2002. الوغ ليكزارسيس 2002 لامورتيسمون فيسكال شحال ولا؟ صفر، لان صافي في 2001 لي موبيليزاسيون ديالي هاد الكاميونات ولا توتالمون امورتي. اذا هنا الفيسكال تساوي صفر والكونطابل 37500. شكون اللي كبر؟ بيان سور الكونطابل هو اللي كبر. سا كلير؟ اذا 37500 ناقص صفر غتخرج لك 37500. غير هنا ما غنحطهاش في الدوطاسيون، غنحطها في الروبريز. علاش؟ لان لامورتيسمون كونطابل كبر من الفيسكال، اذا هنا غتمشي في الروبريز. سا كلير؟ وبالنسبه ل 2003 سي لا ميم شوز بحال 2002 الفيسكال زيرو والكونطابل 37500. اذا الكونطابل اللي كبر اذا هاد 37500 غنحطها في الروبريز. صافي سي كلير؟ الوغ دابا خصنا ندوزو لي زيكريتور كونطابل ديالنا. الوغ بالنسبه لي زيكريتور كونطابل في هاد لو كا ديال لامورتيسمون اللي هو ديروغاتوار شنو تنديرو؟ تنسجلو بعداك لي زانويتي ديالنا اللي هما كونطابل. سا كلير؟ يعني لي دوطاسيون كونطابل وهي بيان لامورتيسمون كونطابل تنسجلو عادي كما تنسجلو يعني لي زوطخ زامورتيسمون. هاد لا ديفيرونس اللي حنايا حطينا هنا في الدوطاسيون روبريز هي اللي تنديرو لها اكريتور خاصه بها. بيان اذا مثلا في 2000 شحال لامورتيسمون فيسكال؟ 75000. ولكن ما نساوش بان راه واحد 37500 راها نورمال. من هاد 75000 راه فيها 37500 نورمال. لا بارتي اللي زايده هي اللي تنحسبوها حنا بحال ماشي عاديه اللي هي اكسبسيونيل. شكون هي 37500. سا كلير؟ اذا 37 في هاد 75000 غنسجلوا 37500 نورمال و 37500 زايده. سا كلير؟ داكشي علاش لي كريتور ديالنا في 2000 غيكونوا فيها جوج ديال لي زيكريتور. سا كلير؟
الاولى اللي هي نورمال بيان سور لامورتيسمون لينيير اللي هو كونطابل سي كلير كما تنسجلوا لي زوتر زامورتيسمون دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموليزاسيون كوربوريل لان هنا عندنا كاميونيت وتنعرفوا ان كاميونيت تدخل في الماتيريال دو ترونسبور سي كلير اذا سجلنا دوطاسيون ديالنا ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles وفي الكريدي امورتيسمون ماتيريال دو ترونسبور بشحال ب 37500 اللي هي نورمال هذه سي كلير وهاد 37500 اللي زايده شنو غندير بها سي كلير هنا عندنا الفيسكال كبر من بيان سور الكونطابل نرجعوا شنو قلنا في القاعده اذا كان الفيسكال كبر من الكونطابل شنو تندير هاد ليكريتور سي كلير هذه نفسها راه هي اللي حطيت هنا حطوها الوغ هنا في الديبي عندنا دوطاسيون نون كونت بوغ امورتيسمون ديروغاتوار وفي الكريدي بروفيزيون بوغ امورتيسمون ديروغاتوار بشحال بهذا المونطون اللي هو زايد اللي هو 37500 37500 سي كلير نطبقوا هاد القواعد اللي عندنا غندوزو ل 2001 عندنا نفس لو كا ديال 2000 نفس لو كا غيكونوا نفس لي زيكريتور بور سا سجلنا بيان سور دوطاسيون عاديه يعني دوطاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles في الديبي وفي الكريدي امورتيسمون ماتيريال ترونسبور ب 37500 العاديه سي كلير وبالنسبه لهذه اللي زايده بيسكو ان الفيسكال كبر من الكونطابل لا ميم شوز on a débité le compte dotation non compte pour amortissement dérogatoire et on a crédité le compte provision pour amortissement dérogatoire بهاد لا بارتي اللي هي زايده اللي هي 37500 سي بيان الوغ 2000 و 2001 كبحال 2002 2003 تا هما بحال غنشوفوا دابا 2002 غتختلف شويه الامور بيان ولكن ما نساوش ديما عندنا واحد 37500 راها زايده سي بيان وعندنا 37500 ناقصه يعني بارابور يعني ناقصه بها الفيسكال بارابور الكونطابل لان الفيسكال عندنا هو اللي صغر الوغ بور سا شنو خصني ندير الوغ هنا في لو 31 12 ديال 2002 دابا سجلنا بعداك لابارتي العاديه ديك 37500 اللي هي عاديه دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون دي زيموليزاسيون كوربوريل امورتيسمون ماتيريال دو ترونسبور 37500 ولكن هنا لاحظوا ليكريتور تبدلات ما بقاتش عندنا دوطاسيون نون كونت هنا في الديبي ساكلار علاش مشينا ليكريتور الثانيه علاش لان عندنا لامورتيسمون فيسكال صغر من لامورتيسمون كونطابل سي بيان Alors, dans ce cas, je vais débiter le compte provision pour amortissement dérogatoire ou créditer reprise sur amortissement dérogatoire. C'est clair? Alors, là, tu vois, le fiscal صفر والcomptable 37500. C'est bien? Ou la différence بيناتهم هي 37500. Alors, pour ça, je donne في débit provision pour amortissement dérogatoire. لاحظوا ماشي ريكريتور ديال الدوطاسيون بالعكس ريكريتور ديال الريبريز لاحظوا هنا في كريدي ولا عندنا ريبريز وفي الكريدي ريبريز سور امورتيسمون ديروغاتوار سي كلير بالمونطون ديال لا ديفيرونس بيناتهم اللي هو 37500 2003 سي لا ميم شوز بحال 2002 عندنا لا بارتي نورمال سجلناها كوم دوطاسيون امورتيسمون 37500 و لا بارتي اللي هي لا ديفيرونس بيناتهم puisque ان عاوتاني الفيسكال صغر من الكونطابل درنا ديكريتور on a débité le compte provision pour amortissement dérogatoire et on a crédité le compte reprise sur amortissement dérogatoire بنفس المونطون اللي هو 37500 سي كلير اذا هنا باش تقيدي راسك مزيان الوغ ضروري تعقل على هاد الطابلو هذا لان ضروري هو اللي تيسهل لك لي كالكول باش تعرف شكون اللي كبر واش الفيسكال ولا الكونطابل باش تعرف واش تكون عندك لي كريتور ديال الدوطاسيون هاد لي كريتور الاولى هذه تتسمى دوطاسيون علاش لان هنا في الديبي تتكون عندنا اون دوطاسيون نون كورون سي كلير ولي كريتور الثانيه تنسميوها ريبريز لي كريتور دو ريبريز علاش لان في الكريدي لاحظوا عندنا ريبريز سور امورتيسمون سي بيان الوغ هادشي اللي عندنا ما نقولوا او نيفو ديال لامورتيسمون ديروغاتوار